مشاهدينا مرة تانية، وطبعا آخر فقرة من فقرات سيدتي النهاردة اليوم السبت. معانا وزي ما قلت في البداية هنتكلم عن سينا، ازاي يعني يبقى في انتماء للمنطقة دي بالذات للجيل الجديد اللي هو ما شافش لا عصر تحرير سينا ولا عصر حرب اكتوبر ولا عصر الحروب عموما. معانا النهارده استاذة ميرفت سيد، خبير استراتيجي في الادارة. اهلا بيكي يا فندم. اهلا بحضرتك. عايزين نتكلم دلوقتي عن سينا كرمز وكقطعة من تراب مصر، نتكلم عنها ازاي طبعا الجيل القديم شايفها وازاي الجيل الحديث برضو شايفها. والله انا عجبني المقدمه اللي بتاعت حضرتك اللي انت قلتيها، ازاي نغرس في الجيل الجديد هذا الاحساس اللي هو في حد ذاته احساس انتماء ولاء للوطن. وخصوصا ان احنا عندنا 3 اجيال مش بس جيلين. الجيل اللي هو بتاعنا اللي عصر حرب اكتوبر وتسليم كل قطعه من قطع سينا وشفناها، غير ان احنا شاركنا في التدوين طبعا في التاريخ. وبعدين عندنا الجيل بتاع ولادنا اللي هو سن 30 سنه 28 31 33 اللي هم بقوا امهات ويعتبروا قروا عليها في الكتب، ما عصروهاش زينا، فبيقل شويه الانتماء او تقل شويه تاثيرهم بالقصه. وبعدين جبنا الجيل الجديد بقى اللي موجود دلوقتي اللي هو اللي ابتدى من سن 6 سنين لحد 18 سنه. فالحقيقه هو دور قوي جدا، ان دور الست انها الام بالذات، بما ان برنامجنا ينتمي الى العمل النسائي، دور الام في غرسها الانتماء والولاء. واحنا عندنا 3 اجيال. طبعا الام الكبيره ربت ولادها على هذا الاحساس، ساعدتهم في ان هم يقروا تاريخ، كانت بتوافق لما المدرسه تعمل رحلات الى بانوراما حرب اكتوبر او السويس او الاسماعيليه او كده. الجيل بقى الثاني بتبتدي تضعف شويه. عايزين نقول ان هي مسؤوليه مشتركه بين المجتمع المحلي اللي هو يعتبر الاسره والمجتمع الخارجي اللي هي المؤسسات الاخرى اللي بينتمي ليها كل افراد المجتمع، سواء الراديو او التلفزيون او المدرسه او الجامعه او مركز الشباب او النادي. هنيجي لدور الام. الام طبعا هي بتحاول تثقف نفسها زياده، سواء بتشوف المعلومه المرئيه او المسموعه او تقرا الكتب وتجدد ده في حكايات لاولادها. لما تيجي الافلام القديمه تربطهم بيه، اما تيجي الحوادث تقول مثلا ليه احنا واخدين 25 ابريل دوت عيدا لتحرير سينا. بيساعدها في ده كمان انها تعمل لهم رحلات اسريه، تطلع لبانوراما حرب اكتوبر وتشرح لهم، تشوفهم اللي بيشرح هناك تسمعهم بيقولوا ازاي، تشارك في عمل الرحلات للمدرسه وتقترح للمدرسه انها تعمل رحلات بهذا النوع، النادي مركز الشباب. المهم ده دور قوي جدا عن الام، لان الام هي الرابط الاول والاب في الاسره للولد عشان تكسبوا هذه الخبرات وانتمائهم للوطن وحبهم ليه. ودوت هيبقى بتاثير ان الام والاب بيبقوا قدوه للاولاد، والام اكتر لان هي اكتر ارتباطا بالاطفال من الاب في الوقت، سواء في النوم في الاكل في الشرب في المتابعه في المذاكره في اللعب. فهنقدر نقول ان عليها 90% من تنشئه النشء. فلما هي تشارك انها تكون القدوه، سواء هي بتحتفل او تحب او تعيد ذكرى هذه الاحداث وتقول لهم ايه، فطبعا ده تاثيرهم بيها هيبقى قوي. الحاجه الثانيه بقى اللي بتكمل عمل المراه زي ما قلت لك وسائل الاعلام. طبعا وسائل الاعلام سواء برامج الاطفال او المسلسلات ضروري ان الاعلام يهتم بده عشان يشارك في زياده وعي او تثقيف او تنميه روح الانتماء عند الاجيال الجديده اللي هي ما عصرتش حرب اكتوبر. يجي الدور الثاني المهم بتاع المدرسه والجامعه. نفس لازم المدرسه والجامعه وهي بتحط خطه الرحلات، الندوات الثقافيه، الامسيات، تراعي هذه النقطه جدا. ان كل 73 اكتوبر بنحتفل 73 قصدي سنه 73 6 اكتوبر بنحتفل 10 رمضان بنحتفل بيه تحرير سينا. ليه؟ واحد عيد الشرطه، عيد الشرطه اللي كان يوافق 25 يناير برضه، بغض النظر ان هو برضه يوافق الثوره بتاعت الجيل الجديد، هو كان بينتموا اليه. ليه عيد الشرطه؟ لازم نعرفوا الشرطه كان دورها عظيم قد ايه في الدول في محافظات الساحل، وقد ايه شاركت في ان الدنيا تبقى متحرره، وان الشعب المصري بيطالب بالحريه من زمان وتفعيل الديمقراطيه، والشعب غيور على حقه وعلى ارضه، ما يحبش الغير اللي هو يغتصبه. هيجي بعد كده طبعا دور النادي ودور مركز الشباب، ولازم
وزير الشباب، وزير الرياضه، رؤساء مجالس الادارات في الانديه ومراكز الشباب يراعوا المناسبات القوميه ويعملوا لها يا امسيات شعريه، يا افلام ثقافيه، يا رحلات كده. ده الدور الاساسي المربوط بالام والاسره والمؤسسات الخارجيه. نيجي بقى لدور الدوله. دور الدوله المفروض هي تساعد الام ان تقوم بوظيفتها دي. يعني لما تيجي ام تروح بولادها رحله يبقى في وسائل الامن والامان والراحه، انها لما تروح ما تلاقيش اي عقبه ليها، يبقى تقف تضيع الوقت ومجهودها في انها تزيل هذه العقبه، وبدل ما تحقق الهدف الاساسي للولاد وتشرح لهم الموقف ده يقابلها كده. دور الدوله انه يفعل لنا دور الام، عشان دور الام دي هي القدوه الاساسيه في حياه الطفل. الطفل ده اللي بكره يبقى رئيس الجمهوريه، يبقى الدكتور، يبقى المهندس، يبقى الخبير، يبقى الوزير، يبقى المحامي، يبقى المذيع، يبقى المخرج. اذا الام هي المؤثر القوي في المجتمع. على المجتمع وعلى الحكومه انها تساند الام في كده. لما يجي مثلا يتفعل دورها في انها تبقى متواجده سياسيا، اكيد وجود المراه في البرلمان في الوزاره هتبقى عارفه احتياجات النصف الثاني من الاسره اللي هي بتكمل المراه، اللي هي الداعم الاساسي في خلق العظماء والدكاتره والناس اللي هتبقى مؤثره بعد كده في المجتمع، سواء ضابط، سواء عسكري، سواء دكتور. حضرتك يا استاذه ميرفت كلمتينا عن دور الدوله ودور الاسره ودور الاسره للام، بس انا عايزه اتكلم بالتحديد عن دور الدوله في وضع ودعم المراه السيناويه. هي المرأة السيناوية ايه؟ هي مش مرأة مصرية؟ مرأة مصرية. إذا متطلبات المرأة المصرية هتحتاجها المرأة السيناوية. يعني لو جينا بقى دلوقتي نتكلم على المشاكل اللي موجودة في سينا، مش أكيد السيدة في عدم أمان وأمن، هتخرج ازاي المرأة؟ أكيد أول ما هيجي المغرب عليها، إذا كنا احنا في القاهرة أول ما تيجي المغرب علينا بنبقى عايزين نجري بسرعة نروح بيوتنا، ما ننزلش للأسف يعني. نخلي للأسف بالظبط كده، تحاولي تركني عربيتك في حتة في وسط ناس عشان ما تتعرضيش أكيد المرأة السينية بتعاني من ذلك، بتعاني من انها لو خرجت في وسط جماعه، اذا كان المراه اللي هي القاهريه اللي في وسط العاصمه بتتعرض لتحرش، هل المراه السيناويه مش هتتعرض لتحرش؟ ودي بقى مراه بدويه لها صفات ومواصفات وعادات وتقاليد، اكيد اهلها هيبقوا خايفين عليها، جوزها هيبقى مش هيسمح لها انها تخرج وتيجي بسهوله. اول حاجه نوفر لها الامن والامان، تاني حاجه ندعم دورها، تالت حاجه زي ما احنا بنطالب بمقاعد للرجال في سينا بعدد معين في مجلس الشعب، لازم المراه كمان في سينا وفي كل منطقه سينا يعني تشارك في مجلس الشعب وتشارك في المجالس المحليه ومجلس الشورى، لان لازم الست اللي بتحمل عادات وتقاليد معينه في محافظه ما هي اللي تنقل الصوره دي، تقول معاناه المراه ايه، وبالتالي هتبقى معاناه الاسره. لما تيجي الام تروح تشتري عيش وما تلاقيش عيش، او تقف في طابور وتتاخر لاولاد، مش دي معاناه في الاسره هتلاقيها؟ لما تيجي تتعرض لاي حادث عدم امن وامان، ما اسرتها اللي هتتعرض لكده وبالتالي هتتاثر فيها. لازم بصراحه الواجب الاساسي هنا على الدوله ان توفير الامن والامان للمراه المصريه عامه، وعلى راسها المراه السيناويه بما تعانيه الان من حوادث. كلنا طبعا مش عايزين طبعا نتكلم عن الجمعيات النسائيه عموما، كمان تراعي تواجدها بشكل ايجابي في مجلس الشعب القائم والمجالس المحليه. ما نقولش يبقى في قوائم يدوا الست مراكز الاولانيين للرجاله وبعد كده تقول على الا تخلو القائمه من المراه، لا ينفعش. لازم المراه هي مش مكمل، ده هي شريك في المجتمع، هي اللي بتبني الراجل اللي بيضع التشريع النهارده، هي اللي ربت رئيس الجمهوريه، هي اللي ربت الضابط، هي اللي يعني ما نقدرش نغفل الدور الاساسي للمراه. لو اهتمينا بثقافه المراه ووعيها ووجودها بشكل ايجابي داخل مؤسسات الدوله سواء التشريعيه او التنفيذيه، اكيد هتدينا مردود ايجابي للنشء اللي هي بتراعيه. لو جينا مسكنا المؤسسات الحكوميه وفي منها طبعا في سينا، سواء مديريه الشباب والرياضه، مديريه الصحه، مديريه التعليم، كل المؤسسات دي بعد القيادات الجديده ما تولت في حكومه الدكتور هشام قنديل، هل راعت سلبيه قهر المراه اللي المفروض تبقى مدير عام او مدير اداره او وكيل وزاره وحطتها بمعايير معينه واديتها هذا الحق؟ لحد دلوقتي ما سمعناش ان المؤسسات على دور المراه تراجع للاسف. بالظبط كده. وبقى ينسب ان حق المراه اللي كانت واخداه عشان بعض الافراد اللي كانوا بيديروا العمل في هذا الوقت. لا، احنا عايزين نقول كلنا ونتكلم بشفافيه، والحريه والعداله اللي طلبت بها الثوره نحققها على ارض الواقع. اولا نشوف مين الناس اللي بتعاني من السلبيات، سواء المراه السيناويه، المراه السعديه،
المراه القاهريه اللي في كل المحافظات، ايه المراه المصريه عامه، نشوف ايه حقها في المؤسسات الحكوميه. هل من حقها تاخد اداره؟ لا، نعمل المسابقات الفعليه ندي حقها. المراه الايجابيه تبقى موجوده، المراه السلبيه تبقى معامله في حاجه تاني. انت واخده بالك ازاي؟ نفعل دور المراه، نحقق لها الامن والامان. وهنخص بالذكر المراه السيناويه لما تتعرض له سينا دلوقتي. وسواء كانت مسيحيه مسلمه، احنا كلنا مسيحيين. بس ما بتعرضش حاجه يعني، ما حدش يقدر يتعرض لها اساسا لحد دلوقتي. حاميها ربنا طبعا. احنا طبعا يعني لا يعني لو بنتكلم بقى سينا تتعرض، سينا مش هتتعرض لحاجه، لان الشعب المصري لو قام على حد هيقتله يعني من الاخر يعني. بس عايزه اقول لك حاجه، احنا ليه نوصل نفسنا لكده؟ احنا عندنا حقوق وواجبات. لو الحكومه قامت بالواجبات تجاه الحكومه تقوم بواجباتها، الشعب يقوم بواجباته، خلاص انتهى، ما فيش حاجه. احنا عندنا سينا استاذه اتطهرت سنه 1982 لحد 89. ايوه انا عارفه يعني مين اللي مسؤول عن سينا؟ مش في حكومات مسؤوله عن حكومتنا مسؤوله عن سينا؟ ماشي بقى كلام يضايق طبعا، والشعب اكيد الشعب مش هيسكت لو في حاجه حصلت في سينا، اكيد الشعب مش هيسكت. نيجي بقى نقول للشعب هنا بقى ايه، وخاصه للمراه. وبما اننا بنحتفل باعياد تحرير سينا، هخص المراه السيناويه بالذكر بصراحه، وانا عايزاها تكون هي القدوه بتاعت المراه. لما يجي لك انتخابات وتبقي انت الصوت الاقوى اللي نازل يرشح او ينتخب او يجيب حد، ارجوكي تعملي تدرسي المعايير، البرامج الانتخابيه، شوفي مين اللي هيخدمك فعلا، مين اللي هيقدم لك خدمات، شوفي في تمثيل نسائي ولا لا، والسيده اللي بتمثلك قويه في تنفيذ هذا البرنامج ولا لا. طبعا الموضوع محتاج، ما نجيش بقى نقول ان احنا ننتخب 10 رجال ونقول السيدات ما لا طبعا الموضوع محتاج وعي اكثر، وان المراه تاخد كده ونفس الوعي مع ولادها. هي هيبقى عندها اولاد ليهم حق التصويت، ودي هتبقى اول تجربه. عموما بشكرك استاذه ميرفت، اسفه عشان الخط قطع، عفوا الوقت كمان انتهى. بشكرك استاذه ميرفت سيد، خبير استراتيجي في الاداره، شكرا ليكي جزيلا، وان شاء الله معانا مره ثانيه نتكلم بشكل مفصل عشان بس كان تاخير. نصيحه حضرتك استاذه ميرفت. اعزائي المشاهدين شكرا لكم ولمتابعتكم، وحلقه جديده بكره ان شاء الله انتظروها من سيدتي مع زميله اخرى.